سنة 2025 من ذاكرتك شو بتمسحي؟ شو أسوأ شيء بذاكرتك بتمسحيه بتشيليه؟ رجال. رجال. أكيد رجال. هن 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 أسوأ شيء؟ ليه طيب؟ عزبوا يعني هن ولا شو؟ ما لهم أمان؟ ما لهم أمان. ايه. ما بحبوا وفا، بيحكوا حكي. صح. هيك؟ كذابين. كذابين. ايه كذابين، انتو كذابين. سمعتوا شو قالت؟ شكرا. سنة 2025 شو هو اللي بذاكرتك بتمسحه؟ بتشيله، يعني موجود بذاكرتك ومزعوج منه بس بدك تمسحه؟ اكيد النسوان. نسوان؟ طبعا. النسوان بينمسحوا من الراس؟ هلا بشكل ما انه ايه. ايه. انا مش مجوز. ايه. فبدي ما خلص ما مش ظابطة يعني. منا ظابطة. بدك تشيل النسوان من راسك. بدي شيله. لك العالم بتركض ليتجوز وليه؟ هاي العالم خيي، انا ما غير العالم كليا. شكرا.